بسم الله الرحمن الرحيم. طلابنا الأعزاء، أرجو أن تكونون بخير وصحة وسلامة إن شاء الله عليكم وعلى الأهل جميعا. دكتور كرار، طالب أبو حمرة. إن شاء الله راح نبدي وياكم موضوع الدوزج فورم ديزاين. طبعا كمادة إن شاء الله راح تشوفوها أنه تكون سلسة وحلوة، وإن شاء الله تكون واضحة لكم من خلال التواصل الالكتروني. إن شاء الله نلتقي على خير وياكم. إحنا دائما نفضل إنه نكون أمامكم بالقاعة. إن شاء الله ما بقى شيء، أنتم تصيرون إخواننا وزملائنا يعني بالأيام القليلة القادمة إن شاء الله. يعني هذه الغمة تنزاح على الجميع ونرجع نمارس حياتنا جميعا طبيعي. مادة الدوزج فورم ديزاين راح تتقسم على 3 أساتذة، أني والدكتور سرمد ودكتور مازن. إن شاء الله راح نكمل أو نسوي تغطية كاملة للمنهج مالتكم. محاضرتنا اليوم هي بعنوان الإكسبيرينس. عادة الدوزج فورم ديزاين هو ينطيك خارطة الطريق على مود إنه كيف تسوي استراتيجي for a preparation of the formula for يعني manipulation of the drug dosage form. يعني عادة إنه خصوصا إن شاء الله بعد ما تتخرجون الطلاب من إن شاء الله اللي يكمل بيكم دراسات عليا، اللي يصير هو يعني هو الفارماسيوتكس، هي حقيقة هي تكون أكثر شيء إنه الكرياتيف، إنه أنت شلون كصيدلاني تبدي من كرود دراج إلى أن توصل إلى مرحلة الفاينل دوزج فورم اللي هو راح تنطيه للبيشنت. هذا يعتبر إنه تحتاج إنه خارطة الطريق تخلي أمامك شلون يسوي سelection للأكتيف ingredient مالتك according to the physical chemical properties مالته. تاخذ من البانك معلومات عليه تقرأ عليه، وبعدين تعرف شلون تختار الاكسبينت إلى تختار الفاينل دوزج فورم، شنو الدوزج فورم الملائم إنه هذا اللي درقش على مود أوصله للبيشنت، انطيه بيا روت بيا شيء انه يكون suitable for patient على مود انطيه اياه يعني، واحصل هاي efficacy، احصل هاي يعني الجول، احصل الجول مال يعني مال الدرج مالتي، شلون اوصله، شلون احصل الثيرابيوتيك افيكاسي عن طريق الاكسبينت. كل احنا نعرف انه الفورميولا عاده كل الدوزج فورم الفورميولا انه اما كان على شكل كبسول او ليكويد دوزج فورم على شكل هارد اللي هو تابلت وكبسول وسبوزيتوري، وكل الدوزج فورم بالديفرنت روت اوف ادمنستريشن لازم اكو الاكتيف انجريدينت تتكون من اكتيف انجريدينت اند اكسبينت. اوكي، فالاكسبينت هي بكتيريال او انجريدينت احتاجه بالفورميولا. معظم الاحيان انه تكون ما عندها ثيرابيوتيك افكت، وانه بها شروط اخرى انه تكون ما عندها انتراكشن ويا الاكتيف انجريدينت اللي انا مختاره على مود اسوي له فورميليشن وانطيه للبيشنت. الاكسبينت can be divided into huge groups. راح ناخذ المور امبورتنت، المور انه احتاج دائما، يعني شنو هو الاكسبينت اللي احتاجه دائما ان جنرال. طبعا كل دوزج فورم تايب راح له اكسبينت خاص، مثل تابلت والكبسول الى ديليونت والى بايندر والى ديس انتجرانت. فلا احنا ناخذ ان جنرال انه اول واحد الفليفرز اند سويتنرز، احتاج انه دائما الدرج انه خصوصا البتر تيست اللي عند الادر مالته يعني ما عنده يعني البيشنت ما يصير عنده كومبلاينس للفاينل دوزج فورم مالتي، خاصه اذا كان عنده بتر تيست، عنده يعني البيشنت يعني مو palatable for patient. احتاج انه استخدم الفليفرز اند سويتنرز على مود احسن التيست مالته. الكالرنت معظم الاحيان اشوف انه التابلت انه يعطي فد انه differentiation between tablets، انه يصير glossy in appearance على مود البيشنت انهم
patient compliance كلش مهم من ناحيه المانيفاكتشرنج والفاكتوري اللي يصنعون. البريزرفاتيفز احتاجه اكثر شيء بالليكويد دوزج فورم، سواء كان انه احتاج انه العفو انه البريزرفاتيف بالليكويد دوزج فورم بالسيرابس بالتنكتشرز بالالكزيرز حتى بالاي في روتس اوف ادمنستريشن بالامبول بالفيالز احتاج انه للبريزرفاتيفز. انتي اوكسيدنتس، الانتي اوكسيدنت ايجنت على مود ما يصير اوكسيديشن رياكشن اللي هو يكون انيشيشن للمن يسوي لي انيشيشن للديكي دراج ديكي، فاحتاج انه استخدم انتي اوكسيدنت على مود اضمن انه ما يصير اوكسيديشن رياكشن وبالتالي تروح فعاليه الدراج. Chelating agents also act in synergistic effect with antioxidants على مود شنو؟ على مود يعني prevent the initiation chain for the reaction of the oxidation. هو فد عامل مساعد للانتي اوكسيدنت على مود اصلا الانيشيشن امنعه عن طريق الفري راديكالز او انذرز. لوبريكانتس، معظم اللوبريكانتس انا استخدمها انه بالفيلنج اوف دوزج فورم، سواء للتابلت ماشين سواء انه للكابسولز على مود يصير عندي soft filling على مود احصل uniform distributions of the active ingredient in all tablets and the capsules. Okay. هسه ناخذ in general information about the excipient بصورة عامة. دائما الاكسبيانت موجود على شكل salt. معظمكم من يتبادر الى ذهنه انه دائما السالت تكون salty in taste. But some يعني ال taste of the drug is a function of both the cations and the anion actions of the drug. Salty taste ممكن انه يكون موجود بمن انه دائما اتحسس السالت تيست بالصوديوم كلورايد، بوتاسيوم كلورايد، امونيوم كلورايد and by bromide sodium and potassium bromide as the example for the salty test. Ammonium دائما الامونيوم salts give the bitter and salty sensation. At the same time اشعر بالbitter and the salty شنو الsensations. Potassium iodide and magnesium sulfate اللي هو له اسم ثاني epsom salts are predominantly bitter in taste. In general, low molecular weight salts are salty in taste, and high molecular weight salts are better in taste. With organic compound, increase the number of hydroxyl groups. عادة من الستركتشر ممكن أنا أعرف إنه هذا الإكسبيانت أقدر أستخدمه لو لا، حسب الفورمولا اللي أنا دا أحضرها according to the route of administration. So hydroxyl group, as they increase, the sweetness of the compound increase, of the excipients increase. If flavoring in pharmaceuticals, to liquid عادة أضيفه للliquid dosage form أنا ممكن أسوي mask للtest of the drug. chewable tablets such as the anti-acid and vitamin products اللي هو تكون على شكل إنه tablet تصير لها chewable وين بالمouth على مود السنسيشن مال البيتر تيست امنعه على مود يكون palatable for patient compliance is that احتاج انه استخدم sweetened and flavored to improve the acceptance of the dosage form. Organic compound as the increase مثل ما قلنا increase of the hydroxyl compound hydroxyl number of hydroxyl group increase the sweetness of the compound على مود ممكن هذا يساعدني بالselection of the most appropriate for the chewable tablets. For example, sucrose is more sweetener than the glycerine because the sucrose contain the 8 hydroxyl group while the glycerine just the 3 hydroxyl group. In general, the organic esters, alcohols and aldehyde are pleasant to the taste. يعني تقريبا يعني ما لها فد تيست محسوس. الفولاتايل agent اللي هو يكون عنده استخدمه على شكل masking for the flavoring and masking وبحتاج انه يكون volatile. الفولاتايل على مود شو يسوي؟ على مود الكونديشن اللي بالماوث كلها تبقى على انه تصير انه كانما الفولاتايل يصير evaporation له يسوي في السنسيشن عام
للماوث، مثلا اذا كان بيبرمنت يعني يعني تحس بطعم النعناع انه بيبر تيست، الى ان يصير شنو كومبليت سوالبل swallowing العفو فور ذا باودر افتر انت ما يسوي له جريندنج وتشوبل بالتيث مالتك، على مود يصير على مود يصير sensation in the mouth. It is very good for patient ويزود the patient compliance، ما يحس بطعم الادرك. Many nitrogen containing example guanine bitter but other nitrogen containing example عليه الاسبارتام are sweet. So النيتروجين it is not differentiation يعني markers in the structures for the excipients. Even simple structural change, this is important, alter the taste of the active ingredient. For example, D-glucose طبعا يعني configuration, just configuration may be changed in the taste. طبعا configuration هو موضوع كبير، انه موضوع انه الانانشومرز مال نفس الموليكيولز انه ممكن يغير لي بالتست. D-glucose is sweet in taste, but L-glucose has slightly salty in taste. Saccharine is very sweet, but N-methylsaccharin is tasteless. Okay, simple change in the structure can change the taste. Selection of appropriate flavor depend on the several factors. يعني شلون اني راح اسوي selection للفليفرز على مود اكون سكس بالاخير انجح انه الدوزج فورم راح يصير عندي يعني successfully completely palatable and accepted by the patient. Taste of the drug. So if the drug is better in taste, it is the cocoa flavor, it is appropriate to mask the better taste. Fruit or citrus flavor for sour or acid taste. طبعا اللي عنده لذعه اللي يكون لاذع او انه اسيدك حامضي بالتيستينج الاكتيف انجريدينت قاعد نتكلم عليه، انه دائما استخدم للفروت او انه السيتروس الحمضيات، يعني انه طعم الحمضيات انه استخدم طعم الليمون، طعم البرتقال، انه هذا هنا راح يسوي لي ماسكينج الهيتشي التيست مال اكتيف انجريدينت. سينامون اللي هو الدارسين، الاورنج، الراسبيري for preparations of salty drugs. يعني هسه صار عندي استراتيجي، اذا كان عندي بتر اعرف شو استخدم، اذا كان عندي سور اعرف شو استخدم، واذا كان عندي يعني salty drugs يعني الاكتيف انجريدينت مالتي salty راح استخدم واحد من الباقي. The age of the patients. Children prefer sweetie candy like with fruity flavors. دائما الchildren نعطيهم more يعني عناية خاصة، عناية كبيرة انه يكونون تقبل يعني الدواء يكون كل صعب عندهم، عكس الادلتس اللي هو prefer less sweet with tart flavors. يعني دائما الادلتس يكونون يعني الاورينتيشن مالتهم انهم ما يردوا حلو، او تبدي المشاكل انه يقول لك انا خاف دي ام، خاف عندي other problems، ما اريد فشي حلو، دائما يعني يتبادر الذهن. حتى لو احنا نسوي يعني صراحه نشوف شنو انواع السويتنر اللي هي ممكن انه يصير زيرو كالوري وحتى ما صعد عدة دي ام او في شيء، بس هذا بصوره عامه ان جنرال المايند مالته انه يقول لك انا مثلا مسوي ريجيم، مسوي فشي، انا ما اريد فشي حلو. فليفر عاده الفليفرز degrade by light, temperature, oxygen, water and enzymes. كل واحد لهم قصه العفو انه شلون اتلافى. دائما هسه احتاج اذا استخدمت الفليفرز احتاج انه tightly closed container، السيرب مثلا اللي راح اصنعه او الدوزج فورم شنو هي النهائيه، tightly closed container على مود ما يطب الاكسجين، ما يسوي لي يعني اوكسيديشن ويسوي لي شنو يعني يخرب لي الفليفرز اللي انا حاطه. الانزيمز ممكن استخدم انزيمز انهبيتورز على مود اتلافى هذا الموضوع. اللايت ممكن استخدم امبر كونتينر على مود احافظ على الفليفر along the shelf life of the final dosage form. Artificial flavor, any substance used to give the flavor that is not derived from the spice
الفروت fruit juice vegetables، يعني ما عدا natural sources، هي دائما تكون artificial. اللي عدا natural sources اللي وهنا سواء انه ماخوذ من الروت الليفز الايجز any natural sources هو عكس ال artificial flavors. sweetening in pharmaceuticals. طبعا عندنا هنا عندنا huge numbers of the sweetening agents. السكرين عادة أكو بعض المعلومات ممكن ما مذكورة بالسلايد but it is important to listen carefully. It is the most important information and هي تكون مطلوبة من عندكم. excreted and changed by the kidney. طبعا 3 types اللي أمامنا هسه سواء السكرين and السايكلاميت أو يعني بعض دائما موجود على شكل salt إنه صوديوم سايكلاميت أو بوتاسيوم سايكلاميت، والأسبارتام كلهم artificial sweetening agent، يعني كلهم مصنعين وليسوا عندهم natural sources. السكرين is about 300 to 400 times more sweeter than the sucrose اللي هو شنو sugar table. عنده 0 كالوري. الهيت ستيبل يعني ممكن استخدمه بال السوفت درينكس اللي هم تكون يعني مثل التي، ممكن الكافي، ممكن ما يصير له degradation وما يتحول الى غير مركب وانه سيف استخدمه. حتى ممكن اختار على ضوء انه البروسيجرز اللي preparation، بعض البروسيجر على مود اصنع الفاينل دوزج فورم احتاج انه استخدم بيها temperatures عاليه، وبالتالي ممكن اكون oriented بهذا الموضوع، يا هو السويتنينج ايجنت اللي اختاره عم ما يصير له degradation اثناء البروسيجر for preparation of the final dosage form. طبعا هو excrete and changed by the kidney. قلنا انه artificial، هو 300 الى 400 مره اعلى يعني من الشوجر تيبلز، 0 كالوري، ممكن يستخدموه جماعه الدين. عنده بروبلم انه metallic or better after test، يعني اول ما ينطيك sensation انه يكون انه طعمه يكون يعني سويت حلو، بعدين تبدا عمليه انه يصير السنسيشن يعني مو palatable for patient، انه يصير عندي انه metallic test or someone انه يصير عندي better in test. صوديوم سايكلامات the same story، it is artificial يعني artificial but it is the about only 30 to 40 times more sweeter than the sugar or sucrose or table sugar. It is considered the lowest sweetening أو sweetener agent artificial agent، يعني أقل واحد بيهم من ناحية إنهم السويتنينج sensation ينطيك إياه، هو أقل واحد هو الصوديوم سايكلاميت. metabolized in both GIT يعني liver and excreted by the kidney. Also metabolized and excreted by in the kidney. So for most formula or most manufacturers use the combination between the saccharin and the cyclamate to overcome the off taste of each other. مثل ما قلنا بالسكرين اكو بروبلم يسموها الميتاليك or better after test. So if we use the combination of the saccharin and the sodium cyclamate or cyclamate يعني sweetener agent in proportion، البروبورشن مهمة، انه 10 part of the cyclamate 10 part of the cyclamate to 1 part of the saccharin راح يصير solving للبروبلم بعد ماكو metal after test or better after test بعد ما اشعر بها. Third one it is the aspartame. الاسبارتام it is artificial sweetener agent. It is 200 times more sweeter than the sugar table. Okay, الاسبارتام it is the most important notes about the aspartame. It is a breakdown to 3 basic components: amino acid, phenylalanine, and aspartic acid and methanol are metabolized through regular pathway in the body.
use of the aspartame by person with phenylketonuria is discouraged. So, should be the product that they contain diet food or drinks, and the drug product must bear label for warning not to be consumed by such individuals. طبعا phenylketonuria it is the يعني genetic mutation sickness condition that in which the patient cannot metabolize the phenylalanine adequately. So there is a definition يعني deficient in certain enzymes in such patient, so cannot metabolize the phenylalanine. This will lead to the increase the level of such amino acid that lead to the hyperphenylalanemia, result in mental retardation. يعني يصير اكو like seizure, like fitness and mental retardation، انه delay يصير بالthinking، delay بالgrowth of the خصة تبدأ هاي العملية مراحل يعني early يعني بالchildhood stage راح تبدي عملية انه نلاحظ انهم البيشنت اللي ما يقدرون يسوون break down for the phenylalanine. So the important to be warning for the product that containing the aspartame not to be used by such patient, because of the mental retardation can also affect the fetus of a pregnant woman who has the phenylketonuria. Also the women اللي عندهم phenylketonuria ممكن يتأثر الفيتوس مالتهم إذا أخذوا الأسبارتام أثناء البريجنسي. Also from the breakdown product, the methanol it is one of the product of the degradation of the aspartame. So the another group of the patients that should be warning not to be used or consume the product and the food diet foods اللي contain the aspartame. It is the liver disease patient اللي عندهم hepatic impairment، عندهم hepatic disease أو hepatic problems. Isosulfate potassium SONNET اسمه أو SWIT 1. So it is nutritive artificial sweetener structurally similar to the saccharin. It is about 130 times as sweet as the saccharose, and it is excreted and changed in urine. Isosulfame it is more heat stable than the other artificial sweetener اللي مر ذكرهن. ممكن استخدمه بال aspartame in elevated temperature. It is more بال elevated temperature more stable. Used in candy, chewing gum, and instant coffee and tea and pharmaceutical for drug masking tests. ستيفا باودر، ستيفا كل احنا نعرف الستيفا عبارة عن natural derivatives agent، هو الاسيسالفيم بوتاسيوم، والباقيين كل اللي حكيناهم كلهم كانوا artificial. الستيفا باودر هو about the example of the natural derivative sweetening agent. His heat stable, pH stable, and not fermentable with negligible effect on the blood sugar level. 30 times as sweet as the saccharose and 150 times than other sugars, used in both hot and cold preparations. Okay. هسه نيجي للflavoring agent. The flavoring agent, it is the most important to be taken in the notes for the pharmacist during the preparation procedure. How to the added the flavoring agent. Flavoring agent added to the liquid pharmaceutical product, solvent, or the vehicle's component of the formulation in which it is most soluble or miscible. For example, if the liquid dosage form اللي أنا دا أصنعها إنه يكون emulsion. So the flavoring agent اللي أنا اختاريته according to the مثل ما قلنا التست مالت الactive ingredient أنا دا أسوي له ماسك أني أستخدم الفلافورينج agent. اختاريت دور أجي أشوف الفيزيكال كيميكال properties مالته. It is what hydrophilic or lipophilic.
اذا هو كان هيدروفيليك اوكي انه اذوبه بالبورشن اللي هو يكون عندي ليكويد اكويس بورشن مال الفورميلا. اذا كان عندي لا يعني هيدروفوبيك او لايبوفيليك اذوبه بالاورجانيك فيس مالتي وحصل الفلافرنج افكت مالتي. الكالرينج ان فارماسيوتكس، طبعا الكالرينج طبعا ايجنت هيوج very huge number of the coloring agent. There is a most important and the most popular to be used by the manufacturer for the عادة الكالرينج ايجنت نستخدمه اوكي بالليكويد دوزج فورم بالسيرب او ممكن ننطي يعني الكلر للسيرب او انه انا مود اسوي يونيفورم اوف اول انجريدينت بالكلر اخلي فاينل الكلرينج ايجنت. بس هم اكثر شيء يستخدمون بالسوليد دوزج فورم بالتابلت تحديدا. عادة السلفور يصير يلو ان كلر، رايبوفلافين انه هم يلو، تيتانيوم داي اوكسايد هو وايت، انديجو كارامين اند انديجو بلو، فيرال سلفيت هو بلوش الى جرين، امارانث اند كارامين ريد، كاروت اند سافرون يلو، اند ريد ميركوريك ايودايد اللي هو فيفيد ان ريد يعني يصير شايني بالريد. Most pharmaceutical colorants in use are synthetic. A few are natural minerals and plant sources. قاعدة الفيو الناتشرال هنا بالكالرينج ايجنت عندهم البروبلمز اوف ذا الميكروبيال جروث او يصير عندك يعني البكتيريال لود يصير سريع جدا، الستورج مالته يصير اصعب، وبالتالي انه عاده هو يكون موست يعني مور كوستي عمليه الاكستراكشن من عنده، عمليه العنايه به او تحضيره او انه انا شلون اسوي له ستورج راح يصير موست يعني كوستي ذان ذا الارتفيشال الكالرينج ايجنت. عاده الميكستشر اوف ريد فيريك اوكسايد وزنك اوكسايد to give the calamine pink color، انه اذا بدي احصل البينك كلر يعني استخدم two type of the ferric oxide and zinc oxide to give the calamine pink color. For each or all الاكسبيانت اللي استخدمه عادة each type should be used in a certain percent, not to above of this percent, not to يعني should not be exceed this limit, because this limit it is allowed to be taken by the patient in safe margin, no toxic for the patient. Okay, all the active ingredient, all the coloring agent عادة هم اما يكونون in two type food, drug and cosmetics or only drug and cosmetics. يعني اكو فد ويرنينج انه استخدمها بالفود اللي هو dyes or legs. اكو different between dyes of leg or legs، بس مو important هنا انه نشرح شنو اللكس، بس عادة اللكس هو more يعني more appropriate to be used in solid or dry dosage form من tablets and the capsules and other powder اللي هو الفاينل راح يعطيني solid dosage form اكثر من الداي، لان الداي هي بطبيعتها هي اما تكون watery ممكن الوتر يسوي decomposition للاكتيف انجريدينت او تصير بروبلمز. ممكن من الموجود على شكل باودر استخدم على شكل باودر يعطيني كلر هو باودر ما يعرض لي الى مويستشر للفورمولا هو اللكس. هذا الموست امبورتنت. انا مود على السريع ناخذ التايم مالتنا. الاوينتمنت suppository and ophthalmic parenteral product assume the color of their ingredient and don't contain color additives. عادة البيشنت كومبلاينس ما احتاجه بهيك يعني ممكن هنا استخدم يعني بالاوينتمنت الادر مالته يكون كلش مهم. بالسبوزيتري هو يعني ريكتال دوزج فورم او انه بعض الاحيان بعض التايب اوف سبوزيتري يكون فاجينال، فهنا البيشنت كومبلاينس ما راح يسوي له سوالوينج على مود اعطيني بالكلر مالته او احتاج انه اضيف. فعاده الانجريدينت مالتها او البيز اللي استخدمه بالاوينتمنت بالسبوزيتري هو اللي راح يضفي لي
الكلر النهائي للفاينل دوزج فورم. البريزرفاتيف حقيقة هو موضوع هيوج. حاولت اختصر لكم انه يكون يعني ال important information about the preservative ناخذ هنا. ophthalmic and injectable preparations sterilized by physical method. يعني ophthalmic يعني جماعة ophthalmic preparation والinjectable autoclaving for about 20 minutes at 15 pound pressure and 121 CLZ dry heat at 1 hour. ممكن استخدم or bacterial filtration method على مود during the manufacturing of the ophthalmic and injectable preparations. Okay, this known as the physical methods. Why? Because I don't added any chemical compounds. ما ضفت فد مواد كيماوية أو preservatives للفورميلا. اعتمدت هاي الطريقة على اعتبار إنه الانجكتابل والأوفثالميك إنهم special care على مود أسوي pyrogenic free المن الواتر فور انجكشن أو الباودر مال انجكشن، والأوفثالميك إنه الميثود فور preservation مالته يختلف باعتبار انه معظم البريزرفاتيفز اللي ممكن استخدمها سبيشال تايب ممكن استخدمه على مود يمنع لي البكتيريال جروث بالاوفثالميك ممكن، بس بالانجكتبل ما احتاج هذا الموضوع، احتاج انه عمليه الفيزيكال اونلي. بالاذر ليكويد دوزج فورم اللي هو السيرابس الامولشنز السسبنشن and some semi-solid cream protected by addition of the antimicrobial preservative. هنا راح اسوي addition، راح استخدم الكيميكالز على مود امنع البكتيريال جروث المولدز اليست كل انواع المايكرو اورجانيزمز جروث اللي راح يسوي لي contamination للفاينل فورمولا. هنا الهيدرو الكحوليك يعني الدوزج فورم ممكن اللي هم يضمنون يعني يشملون العفو الالكزير التنكتشار اني دوزج فورم اللي هم يكون عندهم يعني الكحول. it is the part of the vehicle part of the solvent. اوكي بالالكزير وبالسبيريت وبال التنكتشر certain percent of alcohol if present in the formula it is just enough. Also we don't need for added another preservative. self preservation هنا ده هنا self preservation due to the presence of the alcohol. عادة الكحول will prevent the microbial growth in acid medium in 15%. If the media of the formula in alkaline media is alkaline media, so the lower limit for the prevent the microbial growth it is the 18% of the alcohol. A preservative selection should be prevent the growth of the microorganism must possess or have the broad spectrum of antimicrobial activity encompassing gram-positive and the gram-negative bacteria and fungi, and the broad spectrum of the action soluble in water to achieve adequate concentration in aqueous phase. Concentration of preservative. In the concentration of preservatives, long story عليهم. The concentration of preservative does not affect safety of the patient. Low degree of toxicity عندنا. هنا راح نحكي على concentration in details بالسلايدات الباقية شلون أحصل الكونسنتريشن مالت البريزرفاتيف to prevent the bacterial growth، يعني أحصل minimum inhibitory concentration على مود أوصل inhibition للبacterial growth without reached for the toxic limit for the patient. Has adequate stability and not reduced in concentration by decomposition during the desired shelf life of the preparation. ما يصير له be reduced in the along the shelf life of the preparation. Compatible with all formulative ingredients. كل الانجريدينت عادة هاي الcompatible
اكو chemical interaction and the physical interaction should not be occur between the active ingredient and the all excipient المستخدمة. يعني من اختار preservative، اختار flavoring agent، اختار sweetener agent، then يكون عندهم ماكو chemical interaction، يكون يصير عندهم compatible and ما يعطيني toxic products. The preservative does not adversely affect the container or closure. الكونتينر مهم جدا انه اللي راح اخلي به الفاينل dosage form. The preservative should not be interact or the chemical interaction ويا الكونتينر and الكلوجر مالتي انه اللي راح استخدمه على مود اسوي closing للكونتينر مال الفاينل dosage form. Consideration. General preservative considerations. Intravenous preparation given in large volume as blood replenishment or in nutrients not contain bacteriostatic additives. هذا اللي احنا نستخدمه باللارج مثل ما حكينا بالسلايد السابق انه الانترافينوس ما نحتاج انه نستخدم البريزرفاتيف از كيميكالز، بس احنا ايش نحتاج هنا؟ احنا نحتاج انه نستخدم انه الفيزيكال preservation اللي هو الاوتوكليفنج ميثود. مايكرو اورجانيزمز لايك مولز يست اللي هي تكون فليفرز، يعني انه الفايبر عفوا للاسيد ميديوم، بكتيريا favoring slightly alkaline medium. عادة few microorganisms grow between the 3 or above 9 pH. يعني هذا below 3 and above 9 the microorganism grow it is few. So يعني a low concentration of preservative may be need or certain formula ما نحتاج اصلا انه نستخدم بها البريزرفاتيف على اعتبار انه البي اتش مالتها هو راح يعطيني protection against the microbial growth. Aqueous preparations are within a favorable pH range must be protected against the microbial growth. يعني اللي هم فوق اللي 3 واقل من 9 احتاج انه استخدم انه البريزرفاتيف. Factors affecting preservative efficacy in oral solutions. هنا الفاكتورز جدا مهمة. عادة احنا كل سنة ننطيها in more details، وحتى اكو فد عملية حسابية شلون نحسب الكونسنتريشن المضبوط عن طريق للبريزرفاتيف. بس هنا اكو هاي العام نتيجة الظروف اللي احنا نمر بيها راح نسوي فد اختصار للموضوع. In general information or in general idea about the preservative, only the indissociation form of preservative that give the preservation effect اللي هو عادة يكون minimum inhibitory concentration مال preservative مالتي within the range it should be non-toxic and non-dissociation. يعني انه شنو اسوي matching between the ال pKa مال البريزرفاتيف اللي انا استخدمه and the pH of the الفورمولا مالتي. كل ما كان ال variation between the pH and the pKa عالي كل ما كان ال dissociation عالي. كل ما كان ال variation اقل يعني between the pH and the pKa اضمن انه ال preservative مالتي present in undissociation form, so it is effective. Why the dissociation form of fraction of the preservative it is inactive? Because من يصير in dissociation لل preservative راح يصير charge. من راح يصير charge ما راح يقدر يدخل للبكتيريا، ما راح يقدر يخترق جدار البكتيريا الwall of the bacteria. إذا كل ما كان السبيشيز مال البريزرفاتيف charge form ما راح يصير diffusion inside of the bacteria. أنا أحتاج أحافظ عليه in dissociation form. أحتاج أحافظ عليه لأنه هو indissociation هو الأكتف، only هو الأكتف، لأن هو الوحيد اللي قاعد يقدر يخترق جدار البكتيريا ويدخل للسيتوبلازم، وهناك بالسيتوبلازم نيوترال ميديا مالته راح يصير له dissociation. هناك من راح يصير له dissociation راح يسوي لي الستاتيك هناك وراح يسوي لي
البكتيريوسيدال اكشن مالته، وراح يقتل البكتيريا ويمنعها من انه يصير لها replication. So a preservative selected must be largely in dissociation at pH of the formulation prepared، مثل ما نوهنا على الموضوع. acidic preservative لازم لايك benzoic, boric and sorbic acids more in dissociation, more effective as the medium is made more acid. Conversely, alkaline preservatives are less effective in acid or in neutral medium and more effective in alkaline medium. مثل ما حكينا كل ما كان ال pKa قريب من ال pH يعني acid استخدم acidic preservative، basic أو alkaline استخدم alkaline preservative. ليش؟ على مود يكون كل ما كان قريب ال pKa مالته من ال pH مال الفورميولا مالتي راح اضمن انه يبقى بالانديسوشيشن فورم اللي هو مثل ما اتفقنا هو الاكتيف فورم اللي يقدر يخترق الجدار البكتيري وبالتالي يدخل الى سايد انسايد اوف ذا بكتيريا و يعطي الاكشن مالته. If formula interfere with the solubility or availability of preservative, it is chemical concentration may misleading because it may not be a true measure of the effective concentration. هنا هم اكو بعض الفاكتورات غير البي اتش. نمبر 1 هو كان بي اتش. نمبر 2 هو ال certain component in the formula may يعطيني misleading. يعني انا ايش قد حاط هنا البريزرفاتيفز ايش قد concentration نستخدم، ممكن انا بحساباتي انه هذا الكونستريشن يكون enough على مود يسوي لي inhibition البكتيريال جروث، بس هو بالحقيقه مو كله فعال، بعضه صار له absorption باسطه مثلا اكو مايسلز صارت عندي مثلا droplets of the micelles موجوده بالإيمالشن، فاما انه كان انه يصير له engulfment inside the المايسلز وبالتالي يكون الجزء اللي هو فري موجود بالليكويد مو inside the droplets of the oil اللي موجوده، هذا راح يقلل لي الاكتيف كونسنتريشن الافكتيف كونسنتريشن مال البريزرفاتيف. ممكن موجود بعض الكومبوزيشن، ممكن ناتشورال جامز اللي هو تراجا كانت الاكاشيا يسوي لي attract and hold the preservative such as اللي هنا ممكن البريزرفاتيف البارابينز اللي هي البارا امينو بنزويك اسيد نسميها بارابينز and الفينوليك، دول عاده يصيرون uncharged ما عندهم تشارج، وبالتالي صح هو الانشارجد هو يكون effective بس بنفس الوقت ممكن يتعرض انه يصير له engulfment او attraction by the certain الفورميلا يعني content من ضمنهم اللي هم الناتشورال جام والعندي الاكاشيا. البريزرفاتيف هنا راح الفانكشن مالته يقل نتيجه انه اتاك صار عنده بسيرتن يعني يسوي لي misleading بالكونسنتريشن اللي انا مخليه تكون الصوره واضحه انه انا محافظ انه حاسب حساباتي انه هذا الكونسنتريشن اللي حطيته it is enough to be prevent the bacterial growth and preserve the الفورميلا مالتي، but ما ماخذ بحساباتي انه اكو بالفورميلا اكو اكيشيا اكو تراجا كانت انه الايمولشن هذا اللي هو راح يعطي لي يسوي لي المايسلز اللي هي عندها الهيدروفيليك زون وعندها اللايبوفيليك زون، وممكن انه يدخل باللايبوفيليك زون بعض الكونسنتريشن اللي انا مخليه، فممكن بهاي الحاله احل بروبلم بواسطه انه increase the concentration of the يعني الحسابات اللي احسبها احسب بالزايد اخلي كميه اعلى على مود اسوي بريزيرف للفورميلا مالتي بسبب وجود هاي اذا كان emulsion او اذا كان موجود الناتشورال جامز اللي محتاجه، اصلا هو عم نحتاجه بالemulsion على يسوي لي miscibility between the two phases. A preservative must not interact with the container such as metal container of the ointment tube or plastic medication bottle
اللي هم ممكن استخدمه or closure such as rubber or plastic cap or liner اللي ممكن انهم نستخدمهم بال finishing of the final dosage form. البريزرفاتيف يعني لازم ما عنده chemical interaction وياهم على مود لا يقلل الاكشن مالته، يعني اخسر بارت من البريزرفاتيف ولا انه اوصل الى مرحله انه هذا البارت انه يصير عندي لوس بهذا البارت نتيجه الانتراكشن او كيميكال انتراكشن، او ممكن يعطيني الى قد برودكت تكون توكسيك للبيشنت والفورمولا تكون مو يعني ناجحه. مود اوف ذا اكشن عاده البريزرفاتيفز كل اللي بريزرفاتيف اسيدك الكلاين بريزرفاتيف عندهم مود اوف اكشن شلون يحاولون انه يقتلون البكتيريا. طبعا هو هذا الموضوع كلش واسع، بس in general الموديفيكيشن اوف سيل ممبرين permeability بعضهم يشتغل على السيل وول مال البكتيريا يغير البيرميابيليتي وبالتالي ممكن يدخل inside of the bacteria ويسوي لي انه killing للبكتيريا. lysis and cytoplasmic leakage يعني يحلل السيل وول ويخلي السيتوبلازم يخرج خارج البكتيريا، وطبعا هو الفيتال يعني الكونستيتيوينت مال الار ان اي والدي ان اي والنيوكلياي كلهم موجودين وين بالسيتوبلازم، وبالتالي يصير irreversible coagulation of cytoplasmic constituents example protein precipitation راح يصير عندي الرايبوسومز اللايسوسومز كلهم راح تخسرهم البكتيريا وبالتالي راح يصير لها killing. Inhibition of cellular metabolism such as by interfering with enzyme systems or inhibition of cell wall synthesis اصلا بعد cell wall ممكن ما يصير له synthesis. Oxidation of cellular constituent ممكن يهاجمه عن طريق الاكسيديشن وبالتالي يعني الجدار الخلوي من يصير له اوكسيديشن راح بعد ما يقدر يحمي البكتيريا ويصير لها apoptosis and killing. hydrolysis ممكن يسوي تحلل تام للبكتيريا. preservative concentrations عادة preservative concentrations هنا يعني مهم جدا انه preservative concentration ياخذ عنده فكرة انه الماكسيمم concentration and minimum concentration اللي ممكن استخدم من كل preservative وانا اكون بالسيف سايد ما وصلت الى مرحله انه التوكسيك toxicity for the patient. اوكي البنزويك اسيد البيرسنت مالته limit from 0.1% to 0.3%، صوديوم بنزويت وهكذا كل الباقين انه مطلوبين انه نعرف الليميت مالتهم inside of the body. Preservatives in ophthalmic preparation must have low degree of irritant qualities يعني البريزرفاتيف اذا احتاجيته مثل ما قلنا بالاوفثالميك بريباريشن عاده هو نستخدم الاوتوكليفينج but certain الاي دروبس احتاج انه استخدم بيها البريزرفاتيف because after the opening by the patient there is an exposure by using of the patient ممكن انه يعني اتوقع انه البيشنت يسوي تاتشنج بالسكين لها هو يسوي contamination للاي تير حقيقه، فاحتاج انه استخدم البريزرفاتيف. شنو مواصفات البريزرفاتيف اللي هي تكون يعني affordable for the ophthalmic preparation انه low degree of irritation يعني اضمن انه من راح اخلي الدروب بالاي اذا سوى irritation راح يصير عندي tearing effect، راح يصير هاي التيرز راح يسوي washing للدروب، فانا ما سويت شيء بسبب البريزرفاتيف راح اخسر انه الافيكاسي اوف اكتيف انجريدينت على اعتبار انه البريزرفاتيف سوى لي irritation والirritation حفز لي عمليه التير مال الاي وبالتالي خسرت الاكتيف انجريدينت والاكشن مالت الدروب لايك ذا كلوروبيوتانول
and benzalkonium chloride it is suitable. Thanks for attention. أتمنى أنه تكون المحاضرة واضحة والصوت واضح لكم، وأتمنى أنه تكون يعني مختصرة قدر الإمكان جدا. يعني هواي أمور ما تطرقنا لها، هواي أمور اختصرناها، وإن شاء الله تكون واضحة. الأسئلة ممكن أستقبلها من عندكم عن طريق المودلز، ممكن أجاوبكم عليها إذا كان شيء مو واضح، وإن شاء الله كل الأمور تكون واضحة لكم. وأيضا بالأخير أتمنى أن تكونوا جميعا بخير، ماخذين حذركم بهاي الظروف، مستخدمين الأساليب الوقائية على مود نشوفكم على خير، وإخوان وزملاء وصيادلة في المستقبل.